اهلا بيكم. النهارده معانا وصفه جديده وحلوه قوي، وصفه السمك متبلته. يلا تعالوا نشوف الطريقه. قلنا عليكم على كل اللي بيتابعني معايا النهارده وصفه السمك. هنعمل ازاي وصفه السمك؟ بس الاول يشوفني ويتابعني يعمل سبسكرايب على القناه ويفعل زر الجرس. ومعاكم خلود صلاح، ويلا بينا في الوصفه بتاعت السمك. بصوا السمك هنا انا منضفاه كويس جدا، يعني انا غسلاه كمان من جوه ومنضفاه قوي. طريقه التنظيف انا هعمل لكم فيديو خاص ازاي ننضف السمك. انا عندي هنا 4 سمكات منضفاها كويس جدا من جوه ومن بره، يعني انا مش شايله اي حاجه. التنظيف صعب، سهل مش صعب خالص. كل بس اللي هناك التكات، وان احنا ازاي نطلع القشره بتاعه السمكه نفسها. يلا تعالوا نشوف الطريقه بتاعتنا النهارده ازاي نعمل شويه التتبيله بتاعه السمك بدون تعقيدات خالص. عندي هنا بصلتين، انا بصله مقطعاها 4 ارباع. وعندي هنا طماطم. الوصفه دي تحفه وهتاخدوا منها طعم جدا. اول حاجه انا معايا اهو الخلاط بتاعي، هحط فيه الطماطم بالشكل ده كده. بالشكل ده. بعدين هحط شويه من الخل، بسيط من الخل جدا. وعندي شويه من الملح بالشكل ده. كركم، بسيط من الكركم. سوري، الكمون، انا اسفه، كمون. وعندي توم باودر بالشكل ده. عندي هنا دي كوبايه ميه او شوربه، اللي عندكم ميه او شوربه عادي بننزلها كده بالشكل ده كده. وعندي دي هاخد معلقه واحده من الصلصه، معلقه واحده من الصلصه بالشكل ده كده. معلقه او معلقه ونص بالظبط، عشان انا عايزه الاحمرار اللي هتدهوني. واضربهم كلهم في الخلاط. خلاص خلصت اهي، وضربتها كويس جدا. هنزلها بقى على السمك بالشكل ده كده. مش هصفي اي حاجه، انا هنزلها كده بالشكل ده على السمك. وهبدا بقى اقلب، ادخل بقى الخلطه جوه كده بقى، اشرب السمك بتاعي الخلطه. والخلطه دي بسيب السمك فيها لمده ساعه بالشكل ده كده. اشربها كلها الخلطه بتاعتي بالشكل ده. وهسيبها لمده ساعه في الخلطه تشربها كلها بالشكل ده. بدخلها التلاجة لمدة ساعة. مرة تانية وخلاص احنا يعني انا حطيتها لمدة ساعة في التلاجة. هعمل ايه بقى؟ انا عندي الصينية بتاعتي اهي، حاطة ورق فويل. تمام. همسك بقى السمكة بتاعتي بالشكل ده كده، ومعايا سكينة. هبدأ افتح السمكة بالشكل ده كده، من ورا ومن قدام. تمام. بعد ما افتحها بقى بالشكل ده كده، انا هجيب من الخلطة وهبدأ اعمل كده بقى. يعني انا هدخل الخلطة كمان في في الفتحات دي بالشكل ده كده. افتحها كده واحط فيها الخلطة بتاعتي بالشكل ده كده، واحطها جنب بعض ارصهم. هجيب التانية بالشكل ده. انا هحطها في الفرن، مش هعملها على النار. هو في الحالة دي ممكن اعملها على النار عادي، بس انا مش حباها على النار. حباها بالخلطة ديت هتبقى حلوة قوي في الفرن بالشكل ده كده.
السكينة عندي تبقى حامية عشان لحم السمكة ما يتقطعش. وهكمل بهذا الشكل تاني واحدة وتالت واحدة. بصوا شربت زي الخلطة بتاعتي. بالشكل ده اهو، بالشكل ده. طبعا هاخدها جنب اختها وبالشكل ده. هحط السمك، واخر واحدة كمان انا هحطها معاهم بالشكل ده كده، واحطها جنبهم بالشكل ده. ممكن يعني ناخد مساحة كده شوية بحيث ان كله يبقى تمام معايا. ممكن نحطها في صينية لوحدها بس مش مستاهلة يعني. وهجيب الخلطة بقى بتاعتي وانزلها كلها بالشكل ده في الصينية بتاعتي. مش لازم كل الخلطة، مثلا ناخد بسيط منها بالشكل ده. هتطلع جميلة جدا تحفة وطعمها رهيب. لو في بصل ممكن نقطع بصلتين ونحطهم فوق الوش، هتديها يعني طعم رهيب. ممكن انا استكفت هذا القدر من الخلطة بتاعتي. هبدأ بقى اغطيها بالشكل ده كده، ومن فوق الوش كمان انا هغطيها كمان بالفويل بالشكل ده. واكمل هغطيها كمان، هغطي الباقي طبعا. وهدخلها على طول على درجة حرارة مرتفعة، وبعدين هبدأ اغطيها بالشكل ده. انا بحطها كده ليه؟ عشان اعرف امسكها وانا بشوفها تمام معايا ولا لا. بس وصفة النهاردة، اتمنى اللي اول مرة يشوفني ويتابعني يعمل لي سبسكرايب للقناة ويفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.